اخويا كانت تجربه سريعة وجيده وجميله، كانت جميلة بحال كازابلانكا اللي كنتمناو بكل صراحة الكازاويين يحافظوا على الترامواي، راه زوين اصاحبي، راه كراسة جداد، السائق تبارك الله منور، كل شيء زوين. هو هذاك الا حافظنا على الترامواي راه غادي يكون بخير وعلى خير، وراه كيسهل المأمورية على جميع الناس. الترامواي دابا تبارك الله راه سهل المأمورية، راه تكون ساكن في قندهار وتمشي لعين الدياب 7 دراهم وترجع ناشط، ما كاين حتى شي مشكل. الترامواي دار زعما واحد le geste اللي شكرا بزاف ترامواي الشركة ديالو صراحة. هي تخيل معايا الانسان دابا خليتها انت كان كياخذ طاكسي ولا ما عرفت شنو ب 15 درهم ولا ب 20 درهم على واحد المسافة قصيرة، دابا وليتي ب 7 دراهم ولا 8 دراهم يديك من البلاصة فين ساكن للخدمة ديالك بثمن رمزي. هذه راه ماشي شي حاجة سهلة.